احكي معي وقت اللي بتحبي، بجي لحتى أشوفك. تسلمي بنتي، انت بتعرفي قديش أنا بحبك وعيلتك غاليين علي. أنا بشكرك بالنيابة عنهم، صدقيني هنن ببادلوكي نفس المشاعر. ضلي زورينا سيرين. إن شاء الله رح أجي. ما في داعي تعذبي حالك، أنا بعرف الطريق. كتير حبابة هالبنت وأنا عن جد بحبها. ما بعرف، حسيت طاقتها غريبة، بس إذا هيك رأيك بوافقك. بظن إني ما عاد أعرف مين المنيح ومين العاطل بعد هلأ يا طلال. ما شفت اللي صار؟ ما إلي خلق أطلع من البيت. شو بدي أحكي وشو بدي أعمل أنا كمان؟ نحن نسينا البنت، ما بعرف نحن كيف بننسى هي المسكينة يا أمي. أمي، وأنتي مثلي ما بتلومي زهراء على اللي صار؟ زهراء بنت منيحة ولازم أعترف إني متعاطفة معها، بس بتعرفني ما فيني أحكم حتى أتأكد من الموضوع. طلال، قلت لك إني تعبانة كتير وأنا عن جد ما كنت عم مثل ابني. أستغفر الله يا أمي. يعني إذا رب العالمين أخذ أمانته شو رح يصير بهالعيلة؟ أنت مو هون، وفرات كل الوقت لاحق شغله كمان ما بيهتم لحدا، وبتعرف ماجدة شفت عمايلها. أمي، أنا موجود معك ورح ضل اهتم بصحتك كمان. ما بدي تضغط على حالك يا طلال، أنا صايرة عم بحتاجك جنبي دائماً.